امسح غبار الكون برحمتي، بلله بالتوحيد بالدعواتي، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالصلوات، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالصلوات، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات. لون بأجنحة الحمام فضاءه، ذاك البياض مخمرا في الذات، يلهو على نهر الحياة سناؤه في ضفة من ساحل النسمات. لون بأجنحة الحمام فضاءه، ذاك البياض مخمرا في الذات، يلهو على نهر الحياة ثناؤه في ضفة من ساحل النسمات. هذا هو الإسلام فجر هداية، راياته تعلو على الرايات، لا شيء يعدل أن نعطر روحنا بالنور بالإحسان بالبسمات. هذا هو الإسلام فجر هداية، راياته تعلو على الرايات، لا شيء يعدل أن نعطر روحنا بالنور بالإحسان بالبسمات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالصلوات، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالدعوات، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالصلوات، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالصلوات، البسه أثواب السلام تهب في
أوصاله ريحانة النفحاتي. لون بأجنحة الحمام فضاءه ذاك البياض مخمرا في الذات، يلهو على نهر الحياة سناؤه في ضفة من ساحل النسمات. لون بأجنحة الحمام فضاه ذاك البياض مخمرا في الذات، يلهو على نهر الحياة سناؤه في ضفة من ساحل النسمات. هذا هو الإسلام فجر هداية، راياته تعلو على الرايات، لا شيء يعدل أن نعطر روحنا بالنور بالإحسان بالبسمات. هذا هو الإسلام فجر هداية، راياته تعلو على الرايات، لا شيء يعدل أن نعطر روحنا بالنور بالإحسان بالبسمات. امسح غبار الكون بالرحمات، بلله بالتوحيد بالصلوات، البسه أثواب السلام تهب في أوصاله ريحانة النفحات.